الخميس 19/12 فريق مكافحة الدوام بالناصرية، فريق مكافحة الدوام. شلون تريد الدوام واحنا اهل الزيتون؟ شلون تريد الدوام واحنا على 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 الزيتون؟ شلون تريد الدوام؟ شلون تريد الدوام؟ شلون تريد الدوام؟ دم اخوانك على الزيتون، شلون تريد الدوام؟ دم اخوانك على الزيتون، شلون تريد الدوام؟ دم اخوانك على الزيتون، شلون تريد الدوام؟